أن التوحيد هو أول ما يبدأ به في الدعوة، ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم كان إذا أرسل الدعاة يأمرهم بأن يبدأوا بالدعوة إلى التوحيد، فإذا استجاب الناس فإنهم يأمرونهم ببقية أوامر الدين. ولذلك لما بعث معاذ إلى اليمن، لما بعث معاذ بن جبل رضي الله عنه إلى اليمن، قال له: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، فإنهم أجابوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في اليوم والليلة. فإنهم أجابوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد في فقرائهم. أول ما أمره أن يدعو إليه التوحيد، أن يدعو إلى التوحيد، شهادة لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. فإذا شهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله إنه يأمرهم بالصلاة والزكاة. أما إذا لم يستجيبوا ولم يقبلوا فلا فائدة من الصلاة ولا فائدة من الزكاة ولا فائدة من سائر الأعمال. الأعمال لا تصح إلا مع التوحيد، إفراد الله جل وعلا بالعبادة. وأما إذا كان هناك شرك فإن العبادات لا تنفع، لأن الشرك يحبط الأعمال. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين، بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.